اخوان، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد ماشي تجربه، واحد مفهوم ديال بلون بيردو ديال الشركه ديال جيميناي ولا جيميناي اون اونغلي. الوغ هذا شنو علاش كيصلح؟ هو اصلا في الباكيه جيميناي جينيريك سيستم، فيه 5 بياس هكايا. بغا يدخل لنا الجيميناي تاكل بون كوم بون يو كي، راه يشوف هاد البرودوي. كاين بزاف لي برودوي اللي بغا يتقدى من برا. الوغ شنو الخدمه ديال هذا هو ملي تيكون عندي الحوت وكان في الحجر، وكيفاش نبرد البلومو ونخلي غير الحوت اللي يجي عندي هو الاول. الوغ هاد الفونكسيون ديال هاد السيستم ما كيطلبش شي حاجه كثيره وفهمها ولا شي حاجه مزيان الاخوان. عادي انه كتجي دير البلومو هنا بحال هاد الشكل، وكاين هنايا واحد فيه واحد الطخو او كيبان لكم، كتجي كتدخل لهنا بهاد الطريقه. هذا الجديد السيركاسين. الناس اللي كتبغي تصيد في الحجر، نتوما عارفين ان اغلبيه الاسماك الكبيره كتكون في الحجر. الوغ شنو الخدمه ديالو؟ هذا هو ملي كيتحط هو البلومو كيتضرب مع الماء، اش توقع ان هاد السيستم كيطلع هادي الفوق، كيطلع هادي الفوق، كيليبيري البلومو ديالك. الوغ نعاودها السيستم الناس اللي كتصيد الكرابان حتى هو غادي نشوفو حتى هو واحد المونتاج. الوغ سمحوا لي، فوالا السيستم هو هذا. الوغ كتطيح هنايا في الحجر. هو اصلا ملي كيتضرب في الماء، البلومو، البريسيون ديال لا مير، ولا البريسيون ولا الضغط ديال الماء كيهز ليا هادي بهاد الطريقه، كيليبيري البلومو. الوغ غنعاود الاخوان، سمحوا لي باش غير تفهم هادو مصطلحات جداد كنبغيو نشرحهم للاخوان باش يحاولوا يكتسبوا الثقافه ديال الغير. الوغ البلومو ملي كتضرب مع الماء، كيبقى واحد البريسيون على هاد الصدفه. الوغ هاد الصدفه ملي كيبقى لها بريسيون كتبقى كتطلع الفوق وكتليبري البلومو. غتقول لي كيفاش السي حميد البلومو مشى؟ الوغ شنو يبقى لي غير كيتسرى في الماء؟ لا. الوغ غنديرو واحد التجربه ونشوفو كيفاش حنا نصيدو بهادشي. الوغ هو هذا المونتاج هو هذا. الوغ نعتبروا ان هذا هو في غندير البلومو. كنديرش البلومو هنا، الوغ كندير هاد السيستم، هنا ها هو كنسد عليه. الوغ كناخد البلومو ديالي بهاد الشكل. سمحوا لي، فوالا كناخد البلومو ديالي بهاد الشكل. كيوقع هذا الشكل البلومو. المونتاج ها هو المونتاج. السنارة هنا، سيبوزون هاد السنارة تجي حدا هنايا. شنو كندير هنا؟ كناخد خيط في هاد الترقيعة ولا في هاد الخرصة هادي كنسميوها حنايا اما تيقول لي خرصة ولا التويركة. المفهوم ديالنا التويركة، هذا هو الاسم ديالنا ديال المحمدية، التويركة. من المحمدية اسفي تيقولوا التويركة. كناخدو الخيط من هنا من التويركة وكنزديوه نيشان مع البلومو. علاش السي حميد؟ باش
ملي توقع البريسيون، ملي توقع البريسيون ديال لا مير، لا بريسيون دو سيرفاس ديال لا مير، غيهز لينا هاد الصدفة، غيطلق البلومو، البلومو مشى ليا. الوغ انا مبغيتش البلومو يمشي ليا، الوغ شنو كندير؟ كناخد خيط ديال 28 ولا 30، قص فينا هو ورا، كناخد الخيط كنحزم من هنايا البلومو، زعما البلومو ديالك عادي. ها البلومو ديالي، ناخد واحد تقريبا 20 نقطع، نحيد هذا. الوغ هذا ها هو، كنجي هنا نقطع الخيط. الوغ كيولي بهاد الشكل الاخوان. الوغ كناخد البرومو وهذا، كندخل البرومو، كندخل البرومو الاخوان، كنحاول ندخل البرومو فاش في الصدفة، كيولي ليا بهاد الشكل. الوغ غنحيد هادشي باش يبان ليكم. الوغ كيولي ليا بهاد الشكل، باش كيبان لكم الاخوان. الوغ كيبان لكم هاد الشكل. الوغ انا كنلونسي البرومو ديالي، كنلونسي البرومو ديالي، انا البرومو ديالي ملونسي، وصل الكونتاكت مع السيرفاس ديالو مع سطح الماء، كيوقع البريسيون، كتهز الصدفة، كيتحل يد البلومو، البلومو كيطيح، كيبقى ليا فين الحجر، في الحجر، لاصق في الحجر. الوغ لاصق في الحجر، وهادي ديجا فيها الطعمة، المونطاج فيه الطعمة، هذا فيه الطعمة. الوغ ملي كيبقى لاصق في الحجر، هذا كيتفاصل عليه شي. وهذا الاخوان خيط رقيق، هذا خيط رقيق، يعني وصلني انا شديت الحوت، اش كيدير الخيط؟ كيتقطع، هاهو تقطع. الوغ مشى البلومو، وليت شنو جايب المونطاج ديالي كامل، المونطاج كامل ديالي وفيه الحوت. نتمنى الفكرة تكون وصلت. انا ديجا وصلت انني الصوب ديالي الخاص هو هذا، صدفة كتشوف شي الصدفة هذه صوبتها الراسي. ان شاء الله نوريكم كيفاش يعني كيفاش تصوبوها. هذا صدفة بنفس الطريقة، غير هما الناس دايرين 3، انا درت غير 2. هي نفس الطريقة، ها هو صدفة. هادي المفهوم ديالنا، ها هو صدفة. الوغ ملي كيجي الماء، بريسيون ديال الماء، كتطلع ليا الصدفة الفوق، بق كيتحل البلومو، كيخرج البلومو. الوغ شنو خصني ندير؟ الصدفة. الوغ كنجي لهنا، سمحوا لي طولت ولكن خاص نشرح. الوغ كنجي، ها هو الوغ ندخل البرومو،
ندخلو في الصدفة. الوغ غادي نلونسي. الوغ نوريكم الطريقة كيفاش. نحيدو هاد ليكسيدون. الوغ تولي بحال هكا. بلومو راه شاد، اللي غيفكر يقول بلومو شاد، كيتلونسا بلومو كيتلونسا. الوغ اللي كاين في هاد الطريقة. شوف الطريقة، شوف دابا تكون الطريقة. الوغ اللي كاين كيجي البريسيون ديال ملي كيتلونسا مع تلونسي اللور ديالك، كيجي البريسيون طف، كيطلع الصدفة، تصل هنا تيخرج البلومو. تولي البلومو حاصل في الحجر بخيط 28 اللي حتى 30 كاع نتايا. الوغ ملي تحود كيجرع لك بغيتي تهز الخيط طف كتقطع. كتما جيب البلومو ديالك. ان شاء الله غنديرو فيديو على هذا كيفاش نصنعوه. هذا ما كان اخوان، هذا اول فيديو ان شاء الله ديال 2020. نحاول نتابعو ان شاء الله كيا. الحلقه اللي فاتت كانت زوينه. كنشكر يعني الردود ديال الاخوان اللي جاتنا من بوسطن، فلوريدا، من الجزائر، من المغرب، من مصر، من تونس، الاخوان كاملين من فرنسا. الله يعطيكم الصحه والله يسهل على الجميع. الله يسهل الجميع. سيدنا السلام عليكم.